إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم ويسعون في الأرض فسادا. قال أحكم بتقتيل الرجال وسبي النساء والأطفال وتقسيم الأموال، أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. تخيل 900 راس، دبح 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 دبح. كل ما منشوف أعمال إرهابية على يد جماعات إسلامية بيجوا علينا الإخوة المسلمين الكيوت بالباقة الترقيعية المعتادة اللي هي انتقاء الآيات المكية فقط مع تجاهل بقية القرآن والتفاسير والأحاديث وأثر الإسلام لحتى يقولوا هذه الأعمال الإجرامية والجماعات الإرهابية لا تمثل الإسلام. محاولات فشلت على المدى الطويل، فطلعونا بمصطلح جديد لحتى يوصفوا الناس اللي بيخافوا من الإرهاب الإسلامي على أنهم عنصريين وجهلة. المصطلح اسمه الإسلاموفوبيا، والفوبيا هو الخوف غير المبرر وغير العقلاني من الأشياء الطبيعية. لكن بالواقع ما في أي شيء طبيعي بالأحكام الإسلامية أو التعاليم القرآنية. واليوم هذا هو موضوعنا. خلونا نبلش. لحتى نقدر نشوف الصورة بشكل واضح لازم نسأل حالنا سؤالين. ليش الجماعات الإرهابية الإسلامية ما بيقتلوا الكفار فقط لكن بيقتلوا المسلمين أيضا؟ لا وبالمسلمين أكثر من الكفار. السؤال الثاني، إن كانت هي الجماعات الإرهابية الإسلامية عم تقتل المسلمين أكثر من الكفار، ليش الواجهات والمراجع الإسلامية بالعالم وخاصة بالعالم العربي غير قادرة على تكفير هذه الجماعات الإرهابية؟ هات داعش بتؤمن هل أستطيع أن أحكم عليها بالكفر؟ لا أستطيع. طبعا بيستنكروا وبيتعارضوا مع أفكارهم السياسية، ولكن عقائديا ما عندهم أي مشكلة معهم وغير قادرين على اتهامه بالكفر. لا وبل يصفوهم بالإخوة، بيقولوا إخوتنا في دولة العراق والشام. ليش هذا الشيء موجود؟ الإجابة اتضح أنها سهلة جدا، لكن تتطلب أنه نحن نبتعد عن تحيزاتنا الفكرية والتقديس الأعمى ونقرأ النصوص. قبل ما تنشهر الدولة الإسلامية ويصير عندهم مال وقوة، كانوا يقطعوا الطريق على الشاحنات التجارية، يسرقوا اللي بقلبها ويقتلوا السائقين. وتبريرهم للموضوع كان إنه هي الشاحنات والتجارة تعود لدول إسلامية منافقة لا تقوم بشرع الله، أحكام مثل الجهاد في سبيل الله، أو السماح بملك اليمين وبيع وشراء العبيد في سوق النخاسة، أو إجبار أهل كتاب الدول الإسلامية على دفع الجزية عن يد وهم صاغرون، أو زواج الأطفال كما حلله القرآن والحديث، ورجم الزاني المحصن وقطع يد السارق، وأحكام إسلامية أخرى. فجماعة الدولة شافوا أن الدول المسلمة بوقتنا الحالي وخاصة دول ملتزمة مثل دول الخليج معطلين هي الأحكام بشكل تام، ما بيشتغلوا فيهم أبدا، وهذا الشيء ضد شرع الله، فسموهم بالمنافقين أو الكفار. لهيك سرقة مالهم حلال وقتالهم حلال، وحتى السائقين اللي عم يشتغلوا عندهم الأبرياء اللي هن فقراء بدهم لقمة عيش كمان يقتلون لأنهم عم يشتغلوا مع أهل الفتنة. وكما هو معروف في الإسلام الفتنة أشد من القتل. اليوم ما في شخص عاقل بيعترض على أنه قطع الطريق وسرقة الأموال وقتل الأبرياء هو عمل إرهابي وشيء سيء. لكن لحتى نعرف منين جماعة الدولة جابوا هاي الفكرة لازم نرجع 1500 سنة لورا إلى عام الهجرة، لما أهل المدينة من المسيحيين واليهود وأديان مختلفة سمعوا أنه في دين جديد اسمه الإسلام وأصحابه عم يتم اضطهادهم في مكة، فدعوا محمد وصحابته أنه يجوا على المدينة لحتى يعيشوا بأمان ويمارسوا الدين تبعهم بحرية. فحصلت الهجرة الشهيرة. وبعد الوصول للمدينة بدل ما يبتدئ محمد هو وصحابته حياة مسالمة جديدة، أول شيء عمله محمد هو قطع الطريق على قوافل قريش التجارية. أغلب المرات اللي كانوا يسرقوا قوافل فيها كانت لناس ما لها علاقة بالشجار بين قادة قريش ومحمد، ناس أبرياء، لحتى بلش يسرق القوافل تبع كبار قريش ويقتل الناس اللي عم يشتغلوا بهي القوافل. فكان النبي صلى الله عليه وسلم له العيون التي أتته بخبر هذه القافلة. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: اخرجوا إليها لعل الله أن ينفلكموها. قوله لعل الله أن ينفلكموها يعني يجعلها لكم نافلة. فأسرع إلى المدينة وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالخبر أن العير فعلا قادمة بقيادة أبي سفيان، وأخبراه بالعدد وأخبراه بما في هذه العير من خير. عند ذلك أعلن النبي صلى الله عليه وسلم في المسلمين قائلا: هذه عير قريش فيها أموالهم فاخرجوا إليها لعل الله ينفلكموها،
أن يعطيكم الله تبارك وتعالى تلك الأموال. العرب بهي الفترة ما اعترضوا إنه محمد عم يسرق أموالهم ويقطع طريق القوافل التجارية، ولكن اعترضوا على القتل، إنه أسر الناس وقتل الناس بهذيك الفترة، وخاصة بشهر من الأشهر الحرام. وذلك أن النبي بعث سرية فلقوا رجلا من المشركين فقتلوه، فقالت كفار قريش تعيرهم من أنهم قتلوا هذا الرجل في الأشهر الحرم. لأن العرب عندهم أشهر مقدسة بيسموها الشهر الحرام، وبيعتقدوا أن الله أمرهم ما يكون في قتال في هذه الشهور. العرب كانوا مؤمنين بالله من قبل محمد، فاعتراضهم لم يكن على أن الله موجود مع محمد، وإنما كان اعتراضهم أن محمد هو رسول من عند هذا الإله. على كل حال، قالوا العرب أكبر دليل على أن محمد ليس رسول من عند الله هو أن الله أمرنا أن لا نقاتل في هذه الشهور، ومحمد قتل الناس في هذه الشهور. فآتاهم محمد بالرد المنطقي العظيم وقال: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير. كلامكم صحيح، القتال في هذا الشهر شيء كبير جدا، ولكن صد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل. نقرأ بتفسير ابن كثير: أنزل الله يعير أهل مكة أن القتال لا يحل. كلامكم صحيح، ولكن ما صنعتم أنتم يا معشر المشركين أكبر من القتل في الشهر الحرام، حين كفرتم بالله وصددتم عنه محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وإخراج أهل المسجد الحرام منه حين أخرجوا محمدا صلى الله عليه وسلم أكبر من القتل عند الله. عيروه بذلك، قالوا كيف يدعي أنه نبي وكيف يدعي أنه يريد الإصلاح ويقاتل في الشهر الحرام؟ فثقل ذلك على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وقال الله تبارك وتعالى لنبيه محمد: صدقوا، الشهر الحرام لا يجوز القتال فيه، والقتال فيه كبير، ولكن أنتم الذين تنكرون علينا القتال في الشهر الحرام ماذا تفعلون؟ صد عن سبيل الله الذي تفعلونه أنتم، وكفر به والمسجد الحرام، أي وصد أهل عن المسجد الحرام، وصد عن المسجد الحرام وكفر به وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، أي الذي تفعلونه أكبر. أنتم ليس لكم الحق أنتم أن تعترضوا وأنتم جرائمكم عظيمة. يعني القتال في الأشهر الحرم كبير الإثم، ومن ثم فإن بعض أهل العلم رأى أن هذه الآيات منسوخة بآيات السيف، فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. يعني رد ولا أروع من هيك، ودليل على أنه الإسلام هو فعلا دين السلام. محمد ارتكب جريمة قتل بشهر الله محرم فيه القتال. لما سألوه ليش هيك عملت يا محمد، قال لهم: أنتوا ابتدأتوا لما ما آمنتوا فيني. الله ما بيهمه. بالنسبة لهذا الإله القتل، قتل الأبرياء ليس جريمة، الجريمة هو عدم الإيمان بمحمد فقط. قتل الأبرياء مو مهم، هذا يفترض يكون كلام خالق الكون، إله الكون واعي بمغالطة وأنت أيضا. عم يسألوه أهل قريش ليش ارتكبت جريمة، بيقول لهم أنتم فعل. مو مهم أهل قريش شو عملوا، لو افترضنا هن كفار وصدوا عن طريق الله وما أمنوا مو مهم. السؤال ليش ارتكبت هي الجريمة؟ وين الإجابة؟ ما في إجابة. لهيك جماعات الدولة بوقتنا الحالي لما قطعوا الطرق التجارية وسرقوا الشاحنات وقتلوا السائقين ما عملوا من عقلهم هذا الشيء، عندهم قدوة تاريخية عملت هذا الشيء، والقدوة هي خير المرسلين. لكن للأسف لسه ما بلشنا. من بعد ما جماعة الدولة بوقتنا الحالي اكتسبوا مال وقوة كافية، صاروا يؤمروا باغتيالات داخل العالم الإسلامي وبالعالم الغربي. الاغتيال هو للذين يطعنون في دين الله ورسوله بأي نوع من أنواع الطعن، بالفكرة، بالحجة، بالكلام، بالرسم، بأي طريقة. أي انتقاد يستوجب القتل، وعندنا أمثلة كتير عن هاي العمليات الإرهابية. الحقيقة أن محمد حسب الروايات الإسلامية والقرآن هو عمل نفس الشيء تماما بفترة حياته، وأمر المسلمين يعملوا الشيء نفسه. من بعد ما اكتفى من سرقة أموال القوافل صار بيقدر يعمل اغتيالات للناس اللي ما بيحبون، وانتهت أيام لكم دينكم ولي دين، ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. صار في عنا آية بتقول: وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. هي واحدة من الآيات اللي استخرجوا منها المسلمين أنه أي حدا بيطعن بديننا الطعن يستوجب القتل. نقرأ تفسير الآية: وطعنوا في دينكم أي عابوه وانتقصوه. هذا استوجاب القتل بالإسلام، الإنسان يقتل لما بيعيب على الدين بشكل معين أو بينتقصه، هذا كافي لأنه يقتل. ومنها هنا أخذ قتل من سب الرسول صلوات الله وسلامه عليه أو من طعن في دين الإسلام أو ذكره بتنقص. يعني مو بس شاتم الرسول يقتل، حتى اللي بيتكلم عن الإسلام بتنقص أو باعتراض يقتل.
مثل اللي عم بعمله أنا اليوم، هذا يستوجب القتل. هذا الدين يفترض أنه دين السلام، فإذا إجا شخص انتقد أشياء إرهابية داخله شو بصير؟ يقتل. عشان أثبت له أنه دين السلام نقتله. موضوع كتير بسيط. وطعنوا في الدين، والطعن أن يعيبوه عيبا مقزعا. يبقى أمرنا لكم بالقتال أو الإيمان، يا تقتلوهم يا السيف يا الإيمان. يبقى حق ولا مش حق؟ يبقى لازم حق. الإسلام ما فيه حرية تعبير. اللي بيقولوا من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، أول شيء عم بيختاروا آيات معينة ويتجاهلوا آيات أخرى مثل اللي ذكرناهم من شوي، وتاني شيء الآية نفسها لا يفهم منها حرية الاختيار أبدا، خاصة لما منكمل تتمة الآية. يلي بيآمن بينجو بإيمانه، واللي بيكفر وبينتقد الدين يقتل. الإسلام بيجرم حرية التعبير، وحتى اللي بيعبر عن أنه في أشياء غير منطقية أو غير أخلاقية أو إرهابية بهذا الدين يقتل. والدليل الآيات السابقة اللي حكيناهم وأفعال محمد حسب الروايات الإسلامية وحسب هي الآيات. محمد كان يقتل أي حدا أو يأمر بقتل أي شخص بيكفر فيه أو بيتكلم عنه بطريقة سلبية، حتى بالكلام، تعبير عن الرأي. يؤذونه بالقول، وكان هذا مرفوضا تماما. ولنا عدة وقائع كثيرة في من آذى النبي عليه الصلاة والسلام فأمر النبي بقتله. على سبيل المثال، واحدة من الروايات الجميلة بصحيح البخاري اللي يفترض نحن نعلمها لأطفالنا، لما محمد أرسل لأبو رافع بن أبي الحقيق، واحد من سادة الناس ما كان يطوله محمد، أرسل له شخص يختاله فقط لأنه كان يعبر عن رأيه وينتقد محمد بالكلام. البخاري أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم يوما لأصحابه: من لنا بأبي رافع؟ قال عبد الله بن عتيك: أنا يا رسول الله. قال اذهب. يقول عبد الله بن عتيك: فذهبت إليه ليقتله. النبي صلى الله عليه وسلم ندب إلى قتل أبي رافع بن أبي الحقيق اليهودي، وقال إنه آذى الله ورسوله. دخل إلى غرفة أبي رافع فإذا هي مظلمة. قال: فأقبلت إلى مصدر الصوت ووضعت السيف على صدره ثم اتكأت عليه حتى سمعت فرقعة عظام ظهره. قال: فتلمسته، عايز يعرف هو فين، صدره فين يعني وقلبه عشان يديله واحدة ونخلص. فتلمسته حتى وقع على صدره، فجعلت السيف على صدره وطعنه طعنة، فلما سمعت صوت العظم علمت أنه مات. أو الرواية الأكثر روعة لكيف رسول الرحمة تعامل مع كعب بن الأشرف اللي كان يكتب عليه قصائد شعرية. من هذا ما رواه البخاري في صحيحه من حديث جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لكعب بن الأشرف فإنه آذى الله ورسوله. فقال محمد ابن مسلمة: قال: أنا له يا رسول الله، أتأذن لي في قتله؟ قال النبي: نعم. وكان كعب حديث عهد بزواج، فقالت امرأته له: أتنزل إليهم في هذه الساعة؟ قال: هذا رضيعي أبو نائلة، أخي من الرضاعة. فقاموا إليه يضربونه ضربا، صرع الرجل وقطعوا رأسه، عدو الله ورسوله. فأسرعوا إلى رسول الله والنبي ينتظرهم، فرآهم من بعيد يكبرون: الله أكبر الله أكبر. فلما سمع النبي تكبيرهم كبر معهم وقال: الله أكبر أفلحت الوجوه، الله أكبر أفلحت الوجوه. قالوا: ووجهك يا رسول الله. أول الرواية الرائعة لمقتل أبو جهل اللي مو بس فيها اغتيال، ولكن فيها أطفال هن عم يرتكبوا هاي الجريمة، ومحمد كان فخور وسعيد جدا بهدول الأطفال. نحن الحقيقة أمة متخصصة في صناعة الرجال، ما شاء الله. غلمان الصحابة كانوا رجالا. أين؟ يعني في الصحيحين من حديث عبد الرحمن بن عوف قال: كنت واقفا في الصف يوم بدر بين غلامين. الغلام ما دون البلوغ. نعم، يعني بتاع 14 سنة. قال: فغمزني أحدهما فقال لي: يا عمي أتعرف أبا جهل؟ قال: فتعجبت وقلت: ماذا تريد منه يا غلام؟ نعم. قال: بلغني أنه يسب النبي صلى الله عليه وسلم، والذي نفسي بيده لئن رأيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا. قال: فرأيت أبا جهل يزول في الناس، قلت: هذا صاحبكما. فانطلقا إليه فضرباه حتى برد يعني خرجت روحه. الله أكبر. اختصم عند النبي صلى الله عليه وسلم، كل يقول: أنا قتلته، ده يقول: أنا اللي قتلته، ده يقول: أنا الذي قتلته. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: هل مسحتما سيفيكما؟ فقال: لا. فنظر في السيفين فقال: كلاكما قتل. لهيك منشوف جماعة الدولة جايبين فيديوهات فيها أطفال عم بيذبحوا الرجال ويقوصوهم بالمسدسات
هذا الشيء مستخرج من أعمال محمد. محمد ما كان رجل مسالم أبدا، كان شخص متعطش للدم، والقتل عنده سهل جدا. حتى المسلمين اللي كانوا يصلوا معه بنفس الجامع ومآمنين فيه وبرسالته كان يأمر باغتيالهم لأسباب سخيفة. جاءت في حديث آخر وهو أن الإنسان في ظاهره يعمل صالحا لكنه يؤتى من قبل إعجابه بنفسه فيظن أن الناس على ضلالة وهو على هدى، وأن الناس لا محالة معذبون في النار وأنه ناج. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر له عبادة فلان فلم يعرف، قالوا يا رسول الله فلان، قال لا أعرف. فبينما هم جلوس إذ دخل الرجل فقالوا هذا يا رسول الله، ثم قال له أسألك بالله أما جاء في نفسك وأنت داخل أنك أفضل من في المسجد؟ قال نعم. ثم دخل في المسجد وأخذ يصلي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر اذهب فاقتله. رجل مسلم جاي يصلي بالجامع مع محمد وكان صريح بإجابته لما سأله محمد بيقول لهم اذهبوا فاقتلوه، واغتيال غدر، روحوا اقتلوه من وراه. محمد كان شخص متكبر، ما بيقدر يسامح الناس اللي بتنتقده أبدا، ما عنده أي رحمة. كان يسامح الناس اللي كفرت بدينه، لكن الناس ينتقدوا بشكل شخصي ما يقدر يسامحهم. لهيك بروايته الشهيرة لما فتح مكة قال اذهبوا فأنتم الطلقاء للكفار، للناس العامة اللي ما آمنوا فيه، ولكن الناس اللي انتقدته بشكل شخصي تقطع أرقابهم ولو تعلقوا بأستار الكعبة. لما فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة أمن الناس جميعا فيما عدا 6، كانوا 4 رجال وامرأتين. قال اقتلوهم ولو وجدتموهم معلقين بأستار الكعبة. هاتان المرأتان اللتان قال النبي عليه الصلاة والسلام اقتلوهما لو تعلقا بأستار الكعبة. ايه كانت جريمتهم؟ انه كانوا بيغنوا في سب رسول الله، لذا فإن النبي قال ما قال من قتل هاتين المرأتين ولو تعلقتا بأستار الكعبة. ولكن الأمور كانت أسوأ من هيك. محمد كان يغفر الجرائم اللي عم بتصير لأنها صارت باسمه حتى من دون أي دليل. عن ابن عباس عرف الناس أن امرأة مقتولة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم وجمع الناس، قال أنشد رجلا لي عليه حق فعل ما فعل إلا قام. فقام الأعمى قال أنا صاحبها، كانت أم ولدي وكانت بي لطيفة رفيقة ولي منها ابنان مثل اللؤلؤتين، ولكنها كانت تكثر الوقيعة فيك وتكثر شتمك، فلما كانت البارحة يا رسول الله ذكرتك فوقعت فيك، فقمت إلى المعولة فوضعته في بطنها فاتكأت عليه حتى قتلتها. فقال صلى الله عليه وسلم وقد علم بجريمتها الشنعاء، قال صلى الله عليه وسلم ألا اشهدوا أن دمها هدر، ألا اشهدوا أن دمها هدر. عمليا حسب هي الرواية فترة حياة محمد هي أجمل فترة لارتكاب الجرائم. أي حدا بيقدر يقتل أي حدا، وما تخاف إنه الإسلام بيقتل القاتل، لا، لأنه بيقول له يا رسول الله كان يشتمك هذا الرجل أو هي الامرأة وبيسامحك الرسول فورا من دون أي دليل. لأنه محمد كان ما بيعرف مين قتله للمرأة حسب الرواية، كان عم بيسأل الناس مين اللي قتله، طلع رجل من دون أي دليل قال له كانت تشتمك، قال له أوكي برافو، وافتخر فيه بهالعملة الجميلة. لو كان الساب ذميا معاهدا وسب النبي يقتل، ولو سبه مسلم يقتل، ولا تقبل توبته حتى ولو أظهر التوبة. وهذا ما ذهب إليه جماهير أهل العلم سلفا وخلفا من المسلمين. لما فتنا على السوشيال ميديا وشفنا الصفحات الإسلامية عليها آلاف التعليقات والإعجابات للبطل الشهيد الذي ذبح الأستاذ في فرنسا لأنه شارك صورة كرتونية، لما بنقرأ هاي الروايات وهي الآيات بنصير الموضوع واضح، بنصير هذا الشيء بيفسر ليش هاي الناس موجودة. هي الآيات والروايات بتفسر ليش في هيك تعليقات وإعجابات. هي الناس مفكرة أنه ذبح الناس بفرنسا يسعد الرسول محمد، لأنه حسب الرواية هذا اللي صار. في شخص شتم الرسول أمر بقتله، في امرأة شتمت الرسول انذبحت من دون أي دليل كان سعيد بالموضوع. فليش بنستغرب من أين أتت داعش والجماعات الإرهابية؟ شو فينا نستخرج من هي الروايات والآيات غير هي الأفعال؟ لما كنت مسلم كنت أسأل نفسي بما أنه محمد رسول سحري من عند إله سحري، ليش ما كان يدعي على هي الناس أو يعمل معجزات يعاقبهم فيها بدل ما يذبحهم ويقتلهم ويختالهم ويغدرهم بهي الطريقة الدموية؟ وحابب أوردكم هذا السؤال أصدقائي، أنتوا تسألوا نفسكم ليش كان عم يتبع آلية زعيم المافيا تبع الاغتيالات والغدر ليش ما كان يعمل شيء سحري بما أنه هو سحري يفترض؟ ولكن التطابق بين أفعال الجماعات الإرهابية الإسلامية في وقتنا الحالي
وأعمال محمد لم تنتهي بعد. أغلب الإخوة المسلمين اللي بيصرخوا بالإسلاموفوبيا ما بيعرفوا إنه لو كان محمد عايش بوقتنا الحالي كان من أول المعارضين لهذا المصطلح. محمد نفسه قال بالصحيحين: واسمع إلى حبيبك صلى الله عليه وسلم: نصرت بالرعب مسيرة شهر، قبل ما اتحرك وأنا لسه نايم ومش في ذهني أعمل حاجة لسه. نصرت بالرعب يعني بالصيت الإرهابي والتخويف كان ينتصر محمد. والقرآن مليء بالآيات اللي بتعلمنا كيف ننشر الدين بالرعب والإرهاب. رح أجيب مثال واحد فقط ولكنه حيكون كافي. الآية الكريمة من عند الإله الحكيم الرحيم اللي بتقول: وما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. شو معنات يثخن في الأرض؟ في شغلة بيعملوها الجماعات الإسلامية الإرهابية بوقتنا الحالي لما بيفوتوا على مدينة أو قرية ليفتحوها أو يغزوها. إن انتصروا بالفتح أو إذا استسلموا أهل القرية وفتحوا الأبواب، بيجمعوا الناس بعد الانتصار أو الاستسلام اللي هن الأسرى عمليا بصيروا الناس هون. بيجمعوا الأسرى وبيبلشوا يبالغوا بالتذبيح والقتل والمجازر الجماعية وبيكتسوهم بمقابر جماعية. هذا الشيء غريب لأنه الإسلام فيه قوانين للأسير، فيه أحكام اللي هي المن والفداء، فليش هي الجماعات عم تفرط بالقتل لهي الدرجة؟ اتضح أن الموضوع مو بس مستخرج من أعمال محمد تاريخيا، وإنما القرآن نفسه هو بيأمر بهذا الشيء. ما كان لنبي أن يكون له أسرى إلا بعد أن يكثر من القتل حتى يسخن في الأرض، والإسخان الإكثار من القتل. فمعنى الإثخان في الأرض يعني مضاعفة القتلى بشكل كبير حتى يصبح كأنهم كتلة ضخمة وكثيفة. فإذا هذا معنى قوله حتى يثخن في الأرض، أي حتى يكثر القتلى والموتى في العدو، فيؤدي ذلك إلى الرهبة والهيبة. فاتضح أنه نعم الأسير في له معاملة بالإسلام بعد ما يفتحوا المسلمين الدول ويغزوها كالمن والفداء، ولكن قبل هذا الموضوع بعد ما يفتحوا المدينة إن انتصروا أو إن استسلموا أهل المدينة لازم أول شيء أفرطوا ويأثخنوا من القتل. هذا أول شيء لازم يصير، تماما مثل ما عم تعمل داعش ومثل ما عمل محمد تاريخيا. لهيك الآية الثانية بتقول: فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء. المن والفداء إمتى؟ بعد الإثخان. أول شيء الإثخان، بعدين بتقرروا إذا بدكم تمنوا عليهم للأسرى أو تفدوهم. النبي صلى الله عليه وسلم قد وقع عدد من المشركين أسرى في يده عليه الصلاة والسلام، فاستشار الصحابة رضي الله عنهم في شأن هؤلاء الأسرى، فمنهم من مال إلى فداء الأسرى، وكان منهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وكان منهم من يميل إلى قتلهم، بل قال وهو عمر رضي الله عنه، لكن النبي صلى الله عليه وسلم مال إلى رأي أبي بكر الصديق وقبل فيهم الفداء. فنزلت هذه الآية عتاب للنبي صلى الله عليه وسلم: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. ومن بعد الإثخان أو الإفراط بالقتل لناس استسلمت أو تم الانتصار عليها بشكل غير مبرر، بشكل إرهابي حرفيا، حتى الأسرى اللي بيبقوا من بعدها ما أحوالهم ليست جيدة. المن والفداء هو مخير، إن هدول الناس هن ملك للمسلمين. النساء يتم اغتصابهم، نساء هدول، والرجال يتم قتلهم أو من والفداء على كيفه هو المسلم اللي مالك ملك يمين لهدول الناس، هو بيقرر شو يعمل. تماما مثل ما عمل محمد ببنو النضير لما قتل الرجال وسبى النساء واستحلى واحدة من هاي النساء فاستبدلها بعبيد آخرين. تاجر عبيد محمد كان نظامي، استبدلها لأنها جميلة وتزوجها وبنى بها بنفس الليلة اللي قتل فيها زوجها وأبوها. من أمهات المؤمنين صفية بنت حيي بن أخطب، تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم، كانت من سبي يهود من بني النضير الذين كانوا من سبي خيبر. كان في حرب طبعا، فقتل عدد من اليهود، ممن قتلوا أبوها حيي بن أخطب، وقتل عمها، وقتل كذلك زوجها، فأسرت رضي الله عنها وأختها، صارت أسيرتين. فوقعت صفية في سهم دحية بن خليفة الكلبي، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم دحية أن يأخذ عوضا عنها، واصطفاها لنفسه صلوات الله وسلامه عليه، ثم عرض عليها الإسلام فأسلمت، ثم اعتقها وتزوجها وجعل عتقها صداقها، وبنى بها صلى الله عليه وسلم في الطريق بنفس الليل. طبعا في خلاف بين العلماء هل بنى بها في نفس الليلة أو في اليوم الآخر، لكن ما استبرأها بحيضة. الإسلام نفسه بيقول المرأة لما بتطلق أو لما بيموت زوجها في لها عدة. محمد قدمه جميل، المرأة ما قدر يتحمل نفسه، ما قدر يستنى العدة تبعها. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. هذه الآية مجملة في عدة المتوفى عنها زوجها، أي يتركون بعد أن يموتوا نساء كن لهن أزواجا، فهؤلاء النسوة يتربصن بأنفسهن
يمتنعن عن الزواج وعن مقدمات الزواج من خطوبة ونحوها لمدة 4 أشهر و10. إخوتي المسلمين، الموضوع ما له أعضاء الله على اليوتيوب ينشرون الفجور أنا مستوعب كرهكم لإلي واعتباري إني عدو للدين الجميل تبعكم، لكن اسألوا نفسكم لمرة واحدة، كيف قدر قصي يعمل هذا الفيديو اليوم؟ من وين جاب هي الآيات وهي الأحاديث والمصادر؟ من أين أتى بهذا الكلام؟ والناس اللي أنتم سعيدين إنها عم تتدبح بفرنسا لأنها عم تشارك صور لمحمد، اسألوا نفسكم من وين جابت شارلي إبدو فكرة رسم صورة لمحمد إنه متزوج من طفلة عمرها 6 سنين؟ كتير غريب فرحكم بقتل ناس عم ترسم صور وتبني أفكار مستخرجة من دينكم نفسه. بالنهاية فينا نضيع وقتنا ونلعب اللعبة المعتادة تبع يا قصي انت فهمان الآيات غلط، القتل يعني القتل والقطع يعني القطع والجلد يعني الجلد، وأنا ما بصدق التفاسير وأنا ما باخذ بالأحاديث. فينا نضيع وقتنا ونلعب هاي اللعبة، ولكن الحقيقة أن المشكلة مو معنى هذه الآيات. المعنى الحقيقي لهذه الآيات مو مشكلة إن كان هناك معنى حقيقي. المشكلة أنه هاي الآيات موجودة من الأساس، لأنه طالما موجودة هاي الآيات إن كان لها معنى حقيقي أو لا، رح يجي جماعة يقروها وياخدوا معناها الحرفي ويطبقوا معناها الحرفي على الواقع ويعملوا جماعات إرهابية ويقتلوا ناس أبرياء على أساسها. هي المشكلة. فأصدقائي اللي الرد على قصي بيطور، ليش عم تضيعوا وقتكم وتردوا على ناس هي مو مآمنة بهي الخرافات من أساسها؟ ليش ما أنتوا إذا كنت أنت شخص فعلا بتحب دينك وبتغار عليه، هي نصيحتي لك، إما أنك تستأصل هي الآيات بشكل تام، تمحي هي الآيات من القرآن وما يكون لها رجعة أبدا ونشوف شو هو القرآن الجميل فعلا اللي أنت متخيله، أو تروح لعند هي الجماعات الإرهابية الإسلامية وتقنعهم أنه هن والخلفاء الراشدين والتابعين والصحابة ومحمد والله نفسه كلهم فهموا الآيات غلط، وإنت بال2020 فهمت المعنى الحقيقي لهي الآيات، وعلمهم شو هي المعنى الحقيقي وانهي لنا هذا الإرهاب الإسلامي. إذا أنت فعلا متغار على دينك هي الحركة الصحيحة لازم تعملها. والنصيحة الأهم أنه لا تشاركوا هذا الفيديو إن كنتوا عايشين بعائلة أو مجتمعات إسلامية متعصبة، لأنه حياتكم أهم من المشاهدات وإلى آخره. فيكم تعملوا لايك لأنه ما حدا بيشوف اللايك، فيكم تعملوا تعليق باسم وهمي، ولكن المشاركة كونوا حكيمين وحذرين فيها. والأهم من هيك مثل العادة أنه تحبوا بقلبكم بس تفكروا بعقلكم. Peace.